Exercice 3, قلنا donc عندنا les mesures ديال l'intensité. L'intensité, évidemment, c'est l'intensité qui passe dans le conducteur ohmique de résistance R, où I, c'est la tension aux bornes du conducteur ohmique. Évidemment, في الأول فاش غيكون عندنا قطيع التيار مفتوح ما غيكونش عندنا تيار كهربائي، وبالتالي الشدة ديالو هي صفر، والتوتر أيضا بين مربوطين موصل أومي هو صفر. غير هنا عندنا 20 ملي أمبير خصنا نحولوها للأمبير. دونك غنديرو الجدول، دونك الرقم ديال الوحدات نحطوه في الملي أمبير ونحولو. كتلاحظو أن التحويلات كيف كنديرو من الغرام للميليغرام ولا من المتر للمليمتر. دونك وبالتالي 20 ملي أمبير هي 0,02 أمبير. دو لا ميم فاسون غنديرو كاع الأرقام الأخرى أولا القياسات الأخرى، ولا يمكن نتوما تقسمو على 1000. دونك من الأمبير للميلي أمبير كنقسمو على 1000. فوالا عندنا لي ميزور. غنديرو مثلا غنديرو لا كاركتيرستيك، دونك représenter un graphique d'évolution de tension I en fonction de I، هي اللي سميناها لا كاركتيرستيك دو كونديكتور أوميك أولا مميزات موصل أومي. دونك بالنسبة القياسات اللي عندنا في الجدول غنترجموها إلى ميبيان. كانت عندنا 0.02 أمبير يناسبها 2 فولت. دونك غنحطو نقطة هنا. 0.05 أمبير كانت عندها 5، انسي دو سويت. نحطو كاع دوك النقط كاملين، فوالا. ومن بعد on trace la courbe passant par tous les points. Donc comme vous voyez, la courbe c'est une droite qui passe par l'origine. يعني هي عبارة عن دالة خطية أولا une fonction linéaire. Donc pour calculer la résistance, on va calculer le coefficient de proportionnalité. Donc ناخدو واحد النقطة كيفما كانت، مثلا ناخدو 0.08 أمبير التي يناسبها 8 فولت. دونك عندنا لا ريلاسيون R إيكال U سيغ I، هي اللي كديرو في الرياضيات ديال اف دو إكس على إكس. عندنا I هو 8 فولت، I 0,08 أمبير، وبالتالي لو ريزولتا هي R إيكال 100 أوم. دونك فحال تما تعطاكم الجدول غتستخلصو منو R بهاد الطريقة. دونك ليكزارسيس 4 عندنا ان سيركوي، لو سيركوي اللي درناه بوغ تراسي لا كاركتيرستيك دان كونديكتور أوميك. في المعطيات عندنا لا طونسيون و لانتونسيتي 3000 ملي أمبير. السؤال كالكولي لا ريزيستونس. دونك اشنا هي العلاقة اللي غنفكرو فيها بوغ كالكولي لا ريزيستونس؟ تري بيان، R إيكال U sur I. دونك دابخي لا كورب، دابخي حسب المعطيات عندنا U إيكال 60 فولت، I 3000 ملي أمبير يعني 3 أمبير، وبالتالي نديرو العلاقة تعطينا 20 أوم. فوالا. بهذا كنكونو سالينا هاد الفيديو. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم منه. تحية للجميع.